تسلم الله عليك. قبل ما نبداو ما تنساش دير لايك، خلي كومونتير زوين وبارطاجي هذا الفيديو مع صاحبك. بدا الفيلم ديالنا مع هذا الملياردير اللي سميتو تشار ومرته اللي سميتها ماري، واللي غتكون منظمه واحد جلسه تصوير في الاسكا، وغادي يكون خاصهم يمشيو بالطياره لالاسكا، وغادي يستعينوا بواحد الطياره صغيره. وداك الملياردير غادي يقول لهذاك مول الطياره واش كلشي بخير، واش هادشي امن. مول الطياره غيقول لي عندك غير من الثلج وما تمشيش بواحد الارتفاع منخفض بزاف. غادي تحرك ديك الطياره، وتشارلز غادي يكون كيقرا واحد الكتاب على كيفيه النجاه في البريه، بحال كان عارف شي حاجه. وفاش غادي يوصلوا غادي يعرفهم مول داك الشالي على البلاصه اللي هما جاو ليها. داك بوب المصور ديالهم غادي تعجبو واحد التصويره معلقه على الحيط، وغادي يبقى يتامل فيها. وغادي يقول ستيف المساعد ديالو انه باغي يدير بحال هادي في جلسه التصوير. مول داك الشالي غادي يقول تشارلز باين عليك عزيز عليك الكتب، وغادي ترد عليه مراته غادي تقول ليه بلي تشارلز على مستوى عالي من الثقافه، وانه ذكي بزاف واي حاجه سولتي عليها تيعرفها. داك مول الشالي ما غاديش يتيق، وغادي يبغي يختبر الذكاء ديال تشارلز، وغادي يجبد واحد المجداف من السقف، وغادي يقول ليه نتخاطروا نوك على $5 الا قلتي لي الرسمه اللي من ورا هذا المجداف. غادي يفاجئ كلشي وغادي يقول ليه باللي كاين واحد الارنب تيكمي، وغادي يكون هادشي بصح. ويقول ليه كيفاش عرفتي؟ غادي يقول لهم باللي هاد الرسمه هي رمز هندي قديم، ومعناه ان الارنب ما تيخافش من النمر. مول الشالي غادي يحذرهم بزاف، وغادي يقول لهم عندكم تخليو شي ماكله ما مغطياش حيت البلاصه عامره بالذوب. كلشي غادي يمشي لبلاصتو ينعس، وماري غادي تقول راجل تشارلز يجيب لها شي حاجه تاكلها. وفاش غادي يهبط لتحت يصاوب الساندويش، الباب غادي يتفتح بشويه، وغادي يشوف جهه الباب غادي تبان ليه واحد اللحمه ما مغطياش، ومشي يجري باش يسد الباب وياخذ الساندويش ويطلع. وفاش كان راجع غادي يخرج ليه واحد الذوب وغادي يطيح الارض. ولكن هادشي غيكون كامل غير مقلب من بوب، حيت هذاك النهار غادي يكون العيد ميلاد ديال تشارلز، وغادي يحتفلوا معاه بالعيد ميلاد ديالو. ماري غادي تعطيه ساعه، اما بوب غادي يعطيه واحد الموس صغيور. النهار الثاني غدا جلسه التصوير، ولكن هاد جلسه التصوير ما غاديش تكمل حيت هذاك اللي خدام مع ماري ما بغاش يكمل وعيا. بوب ما غيكون عارف ما يدير، وغادي يتفكر داك التصويره ديال واحد الهندي قديم، وغادي يقول لي جيب لينا هاد السيد نتصوروا معاه. داك مول الشالي غيقول لي بلي جاك ما كيسكنش هنا، وبعيد تقريبا بواحد 120 كيلومتر، وانه ما عندوش التليفون. بوب غادي يقرر انه يمشي يجيبه، وغيبغي تشارلز يمشي معاه، ولكن فاش غيمشيو عنده ما غاديش يلقاوه. وغادي يلقاوه ملصق ورقه على الباب كاتب فيها باللي مشى يصيد الدب، باش لا جا شي واحد يعرفوا فين مشى غادي يسولوا الطيار على البحيره اللي هو فيها. والطيار غادي يقول لهم باللي بعيده ب 32 كيلومتر من هنا، وغادي يمشيو يجيبوه. وفي الطياره بوب غادي يقول تشارلز باللي كنحترم الطريقه باش تقبلتي بهذاك الرعب ديال نهار العيد الميلاد. وتشارلز غادي يكون عنده مشكل كبير حيت هو لاباس عليه ما غاديش يعرف شكون كيبغي يدير بصح وشكون كيبغي على فلوسه. تشارلز غادي يواجه بوب بواحد الحاجه، وغادي يسولو واحد السؤال في وجهه، وغادي يفاجئو كيفاش باغي تقتلني يا بوب. وفجاه واحد السرب ديال الحمام غادي يضرب في الطياره، وغيخسر التوازن ديال الطياره، غادي تضرب مع واحد الجبل ديال الثلج وغادي تطيح. الطياره غادي تطيح في الماء. بوب غادي يكون فاك راسو وغادي يعرف كيفاش يطلع من الماء، لكن ستيف تما ما غاديش يقدر يطلع وغادي يبقى تما. وتشارلز خدم داك الموس اللي عطاه بوب باش يقطع بيه داك السانتور ويطلع. وفاش غادي يطلعوا تشارلز غادي يحاول يشعل العافيه حيت كانوا في مياه متجمده. النهار الثاني غادي يفيقوا، وغادي يقول لهم تشارلز بلي كاع اللي كيموتوا في البريه كتكون هادشي نتيجه فقدان الامل. وغادي يقول لهم جمعوا راسكم وتحركوا. غادي يقول لهم دابا خصنا نتحركوا جنوبا حيت غادي نكونوا قراب من الكوخ، ولكن المشكل انه ما غاديش تكون عندهم واحد البوصله باش يعرفوا فين غاديين. تشارلز غادي يصاوب واحد الحاجه اللي هي غادي يشد واحد الفنيشه ديال الوراق، وغادي يحكى مزيان باش يدير واحد الطاقه مغناطيسيه وحطها على ورقه ديال الشجر، وهي اللي عطاتو الديريكسيون فين خصو يمشي. غادي يكملوا الطريق ديالهم عادي، شويه غادي يبداو تسمعوا شي تخشخيش واللي غيكون الصوت ديال دب بني، وغادي يبقاو هاربين منه لحد ما غادي يحدهم واحد الشلال. غادي يحاولوا يجروا واحد الشجره قديمه ويديروها على شكل جسر باش يقطعوا هذا الشلال. وفعلا بوب غادي يحاول يدوز هو الاول، وغادي يتبعوا ستيفن، وفي الاخر غادي يحاول تشارلز، لكن في الاخر الدب غادي يكون وصل وراهم وتشارلز غادي يطيح في الماء، لكن بوب وستيف غيطلعوه وغادي يكملوا الطريق ديالهم. فاش غادي يكملوا طريقهم غادي يلقاو راسهم وصلوا للبلاصه اللي كانوا فيها، وبوب غادي يتعصب بزاف، ولكن تشارلز ما غاديش يستسلم وغادي يجبد داك الموس اللي عطاه بوب، وغادي يقول ستيفن صوب بيه رمح باش نصيدوا الحوت
باش نلقاو ما ناكلو. لكن ستيف غادي يجرح راسو وتشارلز غادي يعاونو وغادي يداويه، وبالليل غادي يشوف داك الشرويطه اللي داوا بها ستيف وهي معلقه فيها الدم، وغادي يقول لهم علاش ما دفنتوهاش، راه الدبابه غادي يشموا ريح دم وغادي يهجموا علينا، وغادي يهجموا علينا بكثافه وبزاف. وبالفعل غادي يهجم واحد دب كبير وغادي يشد ستيف، غادي يحاولوا انهم يعتقوه لكن ما غاديش يتشد لهم ويتعتق لهم، وغادي يهربوا ويخليوه. غد لي غادي يدوز واحد الهليكوبتر وغادي يحاولوا يعيطوا ليها ولكن ما غاديش يجاوبوهم حيت ما غيكونوش يسمعوهم، غادي يبقاو غاديين. وبسبب الجوع ولا تشارلز غادي يحاول يصوب واحد اللعيبه باش يصيد بها الحوت، لكن غير غيبداو يصيد غادي يبان لهم الدب وراهم، وغيكون هاد الدب هذا هو اللي تابعهم، هو اللي هجم على ستيف. الدب هذا غادي يبقى تابعهم حتى غادي يوصل تشارلز المخيم ديالو. تشارلز غادي يقول بوب بلي هاد الدب تابعنا من الصباح، هو اللي كان تابعنا منين دخلنا للغاب، وغادي يديروا واحد الحيط من العافيه باش يحبسوا الدب. بوب غادي يقول تشارلز لا بقينا بحال هكا ما غادي نقدروا لا ناكلوا لا نعيش. غادي يقول لي تشارلز عندنا حل واحد هو نصفيو لهاد الدب هذا، غادي يحاولوا يديروا فخ لهاد الدب، وتشارلز غادي يجرح باش يسيل منه، وهاد الدم غادي يديروا شرويطه باش يجذب الدب، وفعلا الدب غادي يجي وغادي يتسناوه يضرب في هذوك الافخاخ، لكن الخطه ديالهم غادي تفشل، وغادي يبقى تابعهم هاد الدب هذا، وغادي يمشيو في الماء لكن هو يغيب، غادي يضرب بوب، ولكن تشارلز غادي يقدر انه يقتل الدب، وغادي يدفاو بالجلد ديالو وغادي ياكلوا اللحم ديالو. وتشارلز غادي يقدر انه يحدد الجنوب فين كاين، وغادي يكملوا طريق، غادي يبقاو غاديين حتى غادي يلقاو واحد الكوخ لقاو فيها ما يشربوا ومكحله وواحد الفلوكه يقدروا يصيدوا بها. فاش غادي يرجع لتشارلز لهذاك الكوخ باش يقلب على شي حاجه، غادي يجبد داك البواطه ديال الساعه اللي عطاتها ليه مر، لكن غادي يلقى ان الهديه ماشي ليه ولكن لبوب، وتم الشكوك ديالو غادي تكون في محلها، هي ان بوب على علاقه مع ميري، وغادي يكون بوب تشارلز يجي معاها حيت باغي يصفي عليه. بوب غادي يقول تشارلز قربنا نوصل، وهذه هي الوقيته فين نصفي عليه، وهز البندقيه ديالو. تشارلز غادي يحاول يقنع بوب انه يطيح من البندقيه، لكن تشارلز ما غاديش يكون مقتنع. تشارلز غادي يقول لبوب بلي كاين واحد الفخ ديال الدبابه وراه، لكن بوب غادي يكون مخلوع وما متيقوش، وشويه بوب غادي يطيح في داك الفخ ديال الدبابه اللي هو عباره عن حفره كبيره، وغادي يدخل له واحد الرمح في رجله، لكن واخا كان باغي يصفي عليه تشارلز غادي يطلعو من هذاك الحفره وغادي يدي معاه، وغادي يمشي وحده واحد الشط وغادي يعتني به بزاف. بوب غادي يكون كيموت وغادي يقول تشارلز سمح ليه، وتشارلز غادي يسمح ليه، وغادي تكون واحد الطياره دايزه اللي هي عباره عن هليكوبتر، وغادي يجيب واحد الحشيش خضر باش يدير الدخان باش تشوفوا داك الطياره، وفعلا غادي يشوفوه ويجيو ليه، ولكن فاش غيبغي يهز بوب غادي يلقاه مات، وتشارلز غادي يرجع مع ديك الطياره، وفاش غادي يرجع يلقى بزاف ديال الصحفيين تيتسناو، وغيلقى داك مول الكوخ الاول وغادي يقول ليه واش ما قلتش لك بلي الارنب اذكى من النمر، هادشي ان الذكاء تيغلب القوه. فاش غادي يوصل عند مراته غادي يعطيها الساعه ديال بوب، وغيبين لها بلي انه كان عارف كلشي غير كان مغمض عينيه وساكت. وفاش غادي يسولوا الصحفيين كيفاش ماتوا صحاب غادي يقول لهم بلي ماتوا هما كيدافعوا عليه. وهنا غادي يسالى الفيلم ديالنا. لو وصلتي حتى لهنا ما تنساش دير لايك بارطاجي وخلي كومونتير زوين. يلا بيس.